السلام عليكم شباب. افراخ طلقة باقية كمية محدودة جدا، يعني تقريبا 20 قطعة، بس صحتهن كلها تمام مثل ما تشوفون شباب. الشيرازية شوفوا شباب، شوفوا لون الظهر، اللون الفاتح الشيرازي. الطرقة بها انواع، وجناي الطرقة يعرف شو اقصد، لانه اكو قاسطر واكو شيرازي. سعر القطعة 25,000، اللي يحب يشتري راح اخلي له الرقم بالوصف. مثل ما تشوفون صحتهم شباب، طيور كلها نظيفة، بيهن صغار وبيهن كبار، بس باقي شي قليل محدود كلش، 20 قطعة. اللي يحب يشتري يخابرني وبخدمته ان شاء الله، ما قصر ويا واحد. صورة عامة شباب، شوف الطير اللي يفتح حلقه. اي الطير اذا بيه خلل بسيط كلش او مرض او وجع يعني بسيط كلش ما يفتح حلقه، بس دليل الصحة الطير يفتح حلقه ونشط. هذا استوى ماكل، شوفوا انا استوى موكله. بالنهم اكو هنا بعد، يحب يشتري يخابرني وبخدمته.